معكما، تفضلا. شكرا للزميل الأخضر بريش. نعود بحضراتكم مشاهدينا لهذه اللحظات التي اعتادوا عليها كثيرا جدا. يستطيع اللاعب المدريدي أن يقوم بترتيب التتويج بمفرده. أي لاعب في مدريد يستطيع أن يقوم بتنظيم حفل تتويج أو أي مناسبة احتفالية بمفرده. لديهم في فعل ذلك خبرة لا يفوقهم فيها أحد ولا يسبقهم فيها أحد. هذا الرجل، هذا الوحش الكبير جدا فلورنتينو بيريز، إلى جانبه بالتأكيد لابورتا، رؤساء هذين القطبين الكبيرين في كلاسيكو العالم، يستعدان في هذه اللحظات بالتأكيد لمراسم التتويج أيضا والاحتفاء بالفريقين. طاقم تحكيم هذه المباراة مارتينيز، هذا الحكم تبغي مباراة تروح نتيجة كبيرة بس ألوه وحط الحكم هذا مارتينيز منويرا، وطاقم التحكيم أداروا هذه المباراة بشكل جيد واستطاعوا أن يصلوا بالمباراة إلى نهايتها ب4 أهداف في مقابل هدف. يتلقى الحديث أيضا من جانب والقائمين على الاتحاد أيضا الإسباني بانتظار أن نشاهد الفريقين في فترات ومراسم التتويج هنا في الأول بارك. السوبر الأسباني الذي سعدنا كثيرا بأن نتواجد وأن نغطيه حقيقة وأن نشاهد. الجماهير كانت محظوظة بمتابعة مباريات حافلة عن قرب، سواء الكلاسيكو، سواء ديربي مدريد، سواء مباراة أيضا برشلونة أوساسونا. سنكون على موعد أيضا في الأيام المقبلة القادمة بحول الله عبر قنوات SSC رياضية مع سوبر إيطاليا. لكن الآن نبقى بالتأكيد مع الفريق الوصيف في مباراة اليوم، البارسا، صغاره ولاعبو الخبرة بالنسبة لهم الآن يمرون في هذا الممر، وبلا شك يتحسرون على فرصة لقب ضائع كانت من الممكن بأن تكون بطولتهم ال15 في تاريخهم. ليفاندوفسكي وبقية الأسماء سجل هدفا لكنه لم يكن كافيا. غوندوغان يخسر لقبا أولا بالنسبة له. لاعبين صغار من اللمسية لا يبدأون رحلتهم بسعادة كبيرة. فيرمين لوبيز الرسمية لم تكن كالودية يا فيرمين لوبيز. بيدري لابد بأنه حزين جدا، يعرف بأنهم كانوا يعولون عليه كثيرا. غوندوغان آت من السيتي بكل الألقاب، الآن يخسر لقبا، ولكن البارسا أحيانا أن تخسر لقبا ليس كبيرا وأن تصحح مسارك سيكون أفضل بالنسبة لك من أن تخسر بطولة كبرى، من أن تخسر لقب الدوري، من أن تخسر بطولة الأبطال. كل ذلك بالنسبة للمدرب الواضح في الصورة تشافي اللي عليه ضغوطات كبيرة جدا، وبلا شك ربما أوضاع برشلونة المادية لا تسمح لهم في هذه الفترة بالتعاقد مع اسم يملك خبرة كبيرة في التدريب، لأن المدربين الآن بأسعار كبيرة مكلفة جدا وبرشلونة يعاني كثيرا، لكنه سيحاول في ما تبقى من هذا الموسم. شايف تشافي ولا بورتا اللي يحاول أن يخفف عليه، كلاهما تحت الضغط. جواو فيليكس البداية ليست جيدة، كانسيلو افتقدوك، رافينيا كانوا يحتاجونك، وبالتالي يحتاجون إلى الأسماء التي غابت في مباراة اليوم والتي لم تنجح في أن تكون موجودة وحاضرة بالنسبة لفريق البارسا. هارد لك من الأعماق لكل عشاق البلاوغرانا، بطولة يخسرونها ولكنه سيظل كبيرا دائما وسنظل بانتظاره دائما في كل سوبر وفي كل مشاركة وفي كل بطولة. كارلو أنشيلوتي الرجل الذي وصل إلى اللقب رقم 11. ماذا تريد يا كارلو أنشيلوتي أكثر؟ إنك تستمر في حصد الألقاب وفي تحدي الظروف، وبالرغم من أن الميركاتو لم يكن ذلك الميركاتو الكبير جدا ولا ذلك الميركاتو الذي كانوا ينتظرونه على الأقل، إلا أنك حتى الآن في 28 مباراة ب24 انتصار و3 تعادلات وهزيمة واحدة. يا كارلو
لوكا مودريتش الذي شارك في دقائق. كارلو أنشيلوتي يتلقى التحية، يعادل زين الدين زيدان، وهو الذي قال في زيدان كلاما ساحرا يستحقه في الوقت الذي يستحق فيه كارلو أنشيلوتي إنصافا. رجل الدوريات الكبرى، رجل بطولة الأبطال، رجل الألقاب والبطولات، رجل الحلول، المدرب الذي تشعر أحيانا بأنه فقد السيطرة فيقلب الطاولة كلها بعد ذلك على الجميع. إنه كارلو أنشيلوتي بالتأكيد. خوسيلو يحصل على لقب في عمر 33. بإمكانك أن تضع بصمتك ولو في عمر متأخرة. واسألوك خوسيلو الآن فينيسيوس في ليلة من ليالي العمر، في ليلة بالنسبة لفينيسيوس ستبقى تاريخية. فينيسيوس كان يحتاج لليلة كبيرة. مرة في عبارة تقول: لا شيء ينجح كالإفراط. أحيانا أنت تحتاج إلى أن تقدم نجاحا فيه من الإفراط ما يصل بك إلى المرحلة التي تستحقها، إلى التواجد، إلى الثقة، إلى المكانة، إلى أن تملأ هذا القميص كما يجب. نعم، هذه المرحلة يا فينيسيوس بهاتريك في مباراة كمباراة الكلاسيكو. فالفيردي هو الآخر. تشواميني يحصل على ميدالية، كامافينجا يحصل على ميدالية. بالتأكيد لاعبين بعضهم سبق وأن حصلوا على السوبر، ولكن بعض اللاعبين الآن تتاح لهم أيضا بطولة السوبر الأولى. بيلينغهام سوبر أول للسوبر بيلينغهام بكل تأكيد. الآن نشاهد ناتشو يحصل على هذه الميدالية، والآن شوف الوقت اللي مر فيه، والآن ناتشو هو الكابتن. ذهب راموس. الآن عليك أن ترفع هذه الكاس، إنها 13 بتوقيت الميرينغي، عليك أن تذهب بها. أنت تعرف ما عليك فعله، أنت تعرف القصة كلها. نعم، وكل من ينتمي إلى مدريد يعرف الحكاية كلها. الآن في هذا التوقيت، في هذه اللحظة، الريال بطلا للسوبر الإسباني للمرة 13 في تاريخها. ريال مدريد سوبر إسبانيا، كبير أوروبا. ريال مدريد بلقب آخر وبطولة أخرى وهدف يتحقق. ريال مدريد لا يوجد أهداف غير قابلة للتحقيق. ريال مدريد بطلا للسوبر الإسباني هنا في الأول بارك في العاصمة الرياض. ليس من السهل أن تكون الوصيف، ومن الصعب دوما بأن تبقى الأول، ومن المستحيل أن تكون ريال مدريد. من المستحيل أن تكون ريال مدريد. من المستحيل أن تكون ريال مدريد. مبروك يا كارلو، مبروك يا ميرينغي، مبروك لكل عشاق الريال الملكي. لقب آخر وبطولة أخرى وفرحة أخرى. كل الكلمات تكررت، كل المنصات تكررت، كل الألقاب تكررت، وهذا الملكي لا يمل ولا يكل ولا يقف ولا ينتظر ولا يشبع ولا يكتفي، ويبحث عن بطولة أخرى بمجرد أن انتهى من بطولته الحالية. هل أذكركم لديكم ديربي في كأس الملك بعد 4 أيام؟ هل تعرفون ذلك؟ احتفلوا اليوم، غدا يوم آخر سيكون لكم فيه موعد آخر تبحثون فيه عن الاحتفال. تنظيم رائع جدا لهيئة الرياضة لبطولة السوبر الأسباني، احتضان هذه البطولة بشكل رائع. كانت أوقات ماتعة جدا، ساحرة جدا في العاصمة الرياضية في هذه الأيام. الرياض والتي تحتضن هذا السوبر وتنظمه وتخرجه بهذه الصورة وبهذه اللوحة. شكرا لكل من ساهم في هذه الاستضافة وهذا التنظيم. شكرا لمن أرسل هذه الصورة والرسالة للعالم أجمع. الآن مع نشيد مدريد نترككم في حفظ الله ورعايته. مبروك يا ميرينغي.
فارس عوض ومحمد حسين. إذا هكذا هذه هي الكأس الثالثة عشرة إذا لصالح ريال مدريد إذا الذي يحتفل وستتواصل احتفالات هناك في ساحة وميدان ستيبلس في قلب العاصمة الإسبانية مدريد. فرحة كبيرة إذا في صفوف الميرينج إذا في هذا الفوز هنا في الرياض، وبذلك يفأر لهزيمته الموسم الماضي بثلاثيها ويفوز برباعية هذه المرة. إذا فوز كابتن دكتور، فوز مستحق إذا طبيعي لريال مدريد. ريال مدريد الذي هذا الموسم ربما سيفوز بألقاب كثيرة وليس هذا اللقب فقط. هذا أول لقب إذا في سنة 2024. صحيح، فوز مستحق. وبصراحة يعني الفارقة الفنية كانت واضحة بشكل كبير، واضحة على المستوى التدريبي، واضحة على المستوى العناصري، واضحة حتى على مستوى أسلوب لعب الفريقين، واضحة كذلك حتى على مستوى الرغبة. مباراة أعتقد أنها كانت من طرف واحد من بدايتها، بالعكس سجل 4 ريال مدريد لكن كان قادر أو أضاع فرص كان يقدر يعزز النتيجة بشكل أكبر. في المقابل غياب على مستوى الفاعلية، غياب على مستوى التنظيم، واللي استمر في برشلونة في أكثر من بداية الدوري على مستوى التنظيم الدفاعي. كابتن أحمد، عيوب البارسا